خوتي الطنزانيين، السلام عليكم. جوج مواضيع اليوم نهضروا فيهم. غنهضروا على اخنوش اللي بغى يسيطر على كل شيء، وغنهضروا على هذا القانون اللي اصلا هما اللي داروه، حكومتهم اللي دارته. دابا قال لك اسيدي نبداو على بركة الله. قال لك اسيدي دابا الناس اللي عندهم على ما قالوا، دابا هما ما مخرجينش القرار صحيح. قال لك الناس اللي عنده دار شاريها ما كاريهاش، فهمتي، يا مفرشها يا ما مفرشهاش، المهم سادها ما مستغلهاش. ما عرفتش انا واش الناس اللي برا ولا اللي هنا، المهم داكشي باقي مخربق. المهم هو راه جاي قال لك اسيدي اللي عنده شي دار سادها ولا شي حاجة غيخلص على غرامة ولا ما عرفتش شي لعيبة بحال هكا، المهم شي حاجة داخله فيها غرامات، في مخالفات، في هذا. المهم داكشي بالتحديد ما عنديش، حيت ما كايناش شي حاجة اللي هضرات عليهم بهذا، ولكن هو قانون في اطار انهم غادي يديروه. علاش هما غيديروا هادشي؟ دابا انا حد النهار قلت يقدر بنادم غادي يخربق ولا شي حاجة، ولكن هما علاش يديروا هادشي؟ حيت فعلا دابا هما فاش داروا داك القانون العام اللي فات ديال انهم يعطوا لبنادم ديك 7 المليون 10 الا غتشري دار ب 30 ولا ب 50 ولا هذا، نتوما فاهمين من داك الموضوع، داك الدعم اللي كيعطيو ديال السكن، الدعم ديال السكن. هما علاش داروا داك الدعم ديال السكن؟ باش يحيدوا داكشي العشوائي. راه جراو على الناس من بزاف ديال البلايص، بحال الحنشه في بوقنادل، بحال فهمتي بزاف ديال البلايص جراو من الناس عليهم. الناس ملي جراو عليهم من تما، لا هادوك فين غيبنيو ليهم وداكشي، عاد غيبنيو ليهم وغيديوهم. كاين اللي كياخذ، ولكن كل واحد من مرتو على حسب شنو كتجي امتى غتجي. كاين اللي كيبقى 3 شهور 4 شهور. الناس فاش مشاو بغاو يمشيو يكريو ما لقاوش الكرا، هذا هو المشكل. واللي كيبغي يكري كيكري طالع، بحال دابا الدار اللي كانت كتكرا شحال هادي ب 1300 درهم في مناطق شعبية، 1300 درهم ولا هذا ولا تيقول لك بنادم 2000 درهم، ما بغيتيش راه كاين اللي يكري. انا تنعرف السيد في واحد المنطقة شعبية بلا ذكر الاسم ديالها، المناطق الشعبية كيكون عندهم بحال دابا العمارة، واللي ساكن لتحت كيكون بحال واحد الوسيعه شوية، كيدير شي grillage ولا شي حاجة وكيدير فيها الربيع ولا شي حاجة، ولا هذاك اصلا مستغل، داك اللعيبة مستغله. والله القسم للسيد بمرتو بولادو فاش دارت هاد الازمة ديال هذا، ملي كرا غلا كرا دارو هو ديالو، دارو كراها الناس ب 2000 درهم. وفين سكن هو؟ بنا بريريكا في ديك البلاصة ديال اللي قلت لكم ديال ديك الوسيعه بحال جريدة صغيرة، بنا بريريكا تما، وهذا ساكن هو ومرتو ولادو تما باش يدخل ديك 2000 درهم ديال هذا. دابا هما هادشي علاش بغاو يديروا ديك القضية ديال اللي عنده شي دار واللي عنده هادي، حيت انت دابا مشكلة صاحبي. دابا هما اش كيقول لك زعما انت ما تتساهمش في داكشي ديال الدولة، ولكن راه غندخل معاك في واحد النقاش واحد اخر. انا هذيك داري شريتها بغيت نخليها مسدودة، فين كاين المشكل؟ راه المشكلة حتى في القانون ديال الكرا، ملي غادي تكري، ملي غادي مثلا ديك الدار غنكريها لشي واحد، انا مثلا جات شي لعيبة شي كدا بغيت داري، راه غتولي معاه في مشاكل عاوتاني، خصو يخرج يقلب على دار وخصو هذا وخصو فهمتي. دابا الموضوع فين غيولي؟ دابا راه هذا هو المشكل، القانون ما مفهومش لا هنا لا هنا. واحد شوف نطلبوا الله ما يكونش هادشي هذا، حيت هما قال لك راه فهمتي، حيت انا واخا يعني مصادر ماشي موثوقة ديال هادشي، ولكن انا في عقلي تيقول راه غيديروه. علاش؟ حيت داروا ما كثار منها، ودابا هما واقفين على الفلوس، يعني خصهم اي حاجة يدخلوا منها. زيد كدابا سيدي عمي اخنوش، حيت دابا بن كيران ولا تا هو معاطيه، دابا بن كيران تا هو باغي يرجع، وتيبين زعما راه حنا الحكومة ديالنا حنا ديال العدالة والتنمية تنحاربوا الفساد وكنديروا وكذا، وانت عندك مشكل مع اخنوش حيدكم كاملين، هو اصلا ما صالح لا انت لا هو، ما عندناش. اخنوش اسيدي من بعد ما خدا الصفقة ديال تحلية مياه البحر هو شي شركات اخرين، واللي قال لك اصلا لا مياه البحر ما خصناش ندخلوا على هذاك المياه، زعما هذا يعني سلعه استراتيجية، هذا تيقول لك ما خصناش ندخلوا عليها براني، وانت اصلا الشركة اللي دخلتها صبليونيه اللي شاركتي معاها راه هي اللي غادي دير لك تحلية المياه، انت ما كتعرف دير حتى حاجة، ما كايناش شي شركة انا كديرها. يعني انت قلت لهم من هنا لا ما خصناش تدخل شركة كذا وهذه خصنا حنا بيناتنا، عطاوها لك انت دخلتي معاك شريك، ما ماشي موضوعنا. دابا جيتي بغيتي تسيطر على تسيطر على الضوء، عرفتي الا مشات هو دا الا مشات تدخل لهذا ديال الضوء دا هاد اللعيبة، وقال لك راه صافي زعما دخلوا الناس وكل واحد دار هذا ديالو وجات فيه الصفقة. هو سبحان الله سبحان من خلقك. دابا هذا ماشي الموضوع، عرفتي راه الا مشات تدخل لك لهادشي ديال الكهرباء، هذيك الفاكتوره اللي كتجيك فيها انت دابا 120 درهم وقاصحه، غتولي تجيك 300 وما عندكش، خلص عاد شكي. عرفتي ديك القانون ديال خلص عاد شكي، اخنوش غيطبقوا لك بحذافيره. المشكلة دابا في هادشي هذا هو الناس ساكته ما تتهضرش وما عمرها غتهضر. انا نشرح لك علاش. حيت كاين اللي كيكون مسكين شي شوية ديك معتوق، تيقول لك انا معنا ندبر، انا اخويا تمشي لخدمتي، كنعطيو خلصوني، كنجي زادو ما زادوش، كناكل ونشرب وصافي. اللي تحت منه مقهور، اللي الفوق كاع هو اللي قاهر اللي تحت. تيبقى داك اللي في النص ما هو مع هذا ما هو مع الاخر، وداك اللي ضعيف لتحت كاع تيقول لك علاش انا غنهضر بوحدي صافي، وهي غادا بحال هكا. والمهم هما شوف، هما راه سيطروا على كلشي صافي. راه قلت لك شي نهار غادي تشم الهوا يقول لك يلا خلص، قدر الله ما شاء فعل. وهادشي اللي كاين وهادشي اللي عطا الله في هاد المغرب السعيد، ونتمناو يكون شي حاجة الخير من هنا لقدام. السلام عليكم.